بدي اعمل لكم صجيه على الشوارب، ولا حدا عمره عمل زيها. نشمط الصاج هون، نعطيها شوية زيت. هسه بصير يقول تش. بصل مخرط، هاي طلعات البر يابا، شو مفكر انت؟ بنتركه يطشطش شوي، بعديها بنلحقه بالفلفل والفليفل. اسمعوا لي الطش، سامعين؟ انا ملك الصجية. نحرك زي هيك، بنعطيها شوية لون، خليها تاخذ اللون المناسب، وبنبلش في المرحلة اللي بعد. هسه بنعطيها ايش؟ فلفل وفليفل، بننزلوا عليهن زي هيك، وبنبلش نخلطهن ببعض، وبنصبر عليها شوي. بنفتح بنشوف اذا اخذ لون، بننزل عليه ايش؟ اللحمة. اخذ لون، اخذ لون، بسم الله. بننزلها عليه زي هيك، وبنلحقه بالمغرف. تصير تقلبهن زي هيك عشان يصير في ترابط بينهم. نصبر عليها تستوي على راحتها. فحم هون شوي عشان ايش؟ ندوق اول لقمة معاكم. بعد ما تحمصت بنفتح هيك بنقول بسم الله. هاي مش لقمة هاي، بس يلا مشوها لقمة. بسم الله. تعرف تعملها زي ابو الشغلوب ولا لا؟